بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا الله يا رازق المقلين، تعاليت يا رحمن يا رازق المقلين. سبحانك يا رحيم يا رازق المقلين، تعاليت يا كريم يا رازق المقلين. سبحانك يا مالك يا رازق المقلين، تعاليت يا مالك يا رازق المقلين. سبحانك يا قدوس يا رازق المقلين، تعاليت يا سلام يا رازق المقلين. سبحانك يا عزيز يا رازق المقلين، تعاليت يا جبار يا رازق المقلين. سبحانك يا خالق يا رازق المقلين، تعاليت يا بارئ يا رازق المقلين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني عمي القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله. الحمد لله الذي جعل رزقي في يده ولم يجعله في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس. لا حول ولا قوة إلا بالله. توكلت على الحي الذي لا يموت. والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد
ستر ذنوبي وعيوبي ولم يفضحني بين الخلائق. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة، سبا سبا حنيئا مريئا من غير كد ولا من أحد من خلقك إلا سعة من فضلك الواسع فإنك كنت. واسأل الله من فضله ومن فضلك أسأله، ومن أتيتك أسأله، ومن يدك الملايا أسأله. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا الله يا رازق المقلين، تعاليت يا رحمن يا رازق المقلين. سبحانك يا رحيم يا رازق المقلين، تعاليت يا كريم يا رازق المقلين. سبحانك يا مالك يا رازق المقلين، تعاليت يا مالك يا رازق المقلين. سبحانك يا قدوس يا رازق المقلين، تعاليت يا سلام يا رازق المقلين. سبحانك يا عزيز يا رازق المقلين، تعاليت يا جبار يا رازق المقلين. سبحانك يا خالق يا رازق المقلين، تعاليت يا بارئ يا رازق المقلين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني عمي القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد
يجعله في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس. لا حول ولا قوة إلا بالله. توكلت على الحي الذي لا يموت. والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعل رزقي في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر ذنوبي وعيوبي ولم يفضحني بين الخلائق. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. سبا سبا حنيئا مريئا من غير كد ولا من أحد من خلقك إلا سعة من فضلك الواسع فإنك كنت. واسأل الله من فضله ومن فضلك أسأله ومن أتيتك أسأله ومن يدك الملايا أسأله. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا الله يا رازق المقلين. تعاليت يا رحمن يا رازق المقلين. سبحانك يا رحيم يا رازق المقلين. تعاليت يا كريم يا رازق المقلين. سبحانك يا مالك يا رازق المقلين. تعاليت يا مالك يا رازق المقلين. سبحانك يا قدوس يا رازق المقلين. تعاليت يا سلام يا رازق المقلين. سبحانك يا عزيز يا رازق المقلين. تعاليت يا جبار يا رازق المقلين. سبحانك يا خالق يا رازق المقلين. تعاليت يا بارئ يا رازق المقلين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. لا إله إلا الله الملك الحق المبين. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه
يرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب صدق الله العظيم الحمد لله الذي عرفني نفسه يتركني أمي القلب الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله الحمد لله الذي جعل رزقي في يده ولم يجعله في أيدي الناس الحمد لله الذي ستر عورتي ولم يفضحني بين الناس لا حول ولا قوة إلا بالله توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني أميان القلب الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله الحمد لله الذي جعل رزقي في يدي ولم يجعل رزقي في أيدي الناس الحمد لله الذي ستر ذنوبي وعيوبي ولم يفضحني بين الخلائق اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة سبا سبا حنيا مريئا من غير كد ولا من أحد من خلقك إلا سعة من فضلك الواسع فإنك كنت واسأل الله من فضله ومن فضلك أسأله ومن أتيتك أسأله ومن يدك الملايا أسأله اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا